خلاص انا مش هنزل اشتري خضار تاني. انا خدش قرار مش هرجع فيه خلاص. نزول شراء خضار من السوق تاني انا مش هنزل. انا خدش قرار. انا هشتري خضار بالجمله وابيعه انا. ولبست الزي خلاص بتاع الخضريه، الست الخضريه الانيقه المحترمه. لبست الزي، عبايه حلوه في فضه، لفت الطاسه على دماغي وطبعا عشان انا ست غندوره قيمه في نفسي، هو مش شرط هحط حبه مكياج واجيب قفه مقطف، اللي هو جمع مقاطف يبقى مقطف. الجمع بقى بتاع مقاطف اللي هي حمات ابني ام البت لولا الصفرا. فانا عشان ست قيمه وغندوره هبقى مختلفه شويه، يعني هبقى خضريه بس مختلفه عن الاخرون. هعمل ايه بقى؟ وبالمره استنفعكم معايا بان انا اديكم معلومه جديده في عالم المودك. فنعمل ميكس بقى، مودك وخضار وكل شيء معانا يصلح يعني ينفع. شفتوا المصطلحات؟ المهم هنعمل ايه بقى؟ بصي حلوه منك ليها. تجيبي تعملي ازاي شفت الارنب او القطه او الارنب بس نو كده تعومي زي ما الجنيه عام كده، تعومي الشفه، تخفي ملامح الارنبتين اللي بتبقى طالعه في الشفه اللي هي المثلثتين دول، تخفي معالمهم بقلم الرش كده، يكون بهتان زي وشك يعني بهتان زي وشك. ما بيبقى بهتان من حرقة الدم ومن اللف طول النهار في الشقه ورا العيال. تجيبي لون اغمق سنه، تعملي ايه بقى على الترتوفه اللي انت حددتيها من فوق وخفتش معالمها خالص. كده الحته دي بصي، شفتي يبقى لايقه مع الطرحه. تعملي كده حلو جدا علشان تدمجي اللونات مع بعضها. تدمجي اللونات حبه تبرزي اللون اكتر، تروحي جايبه لون اورانج من الارانشات. احنا متفقين دايما ان احنا قرشانات، فالقرشانات لازم تروح حشره الاورانج في المسائل اهم حاجه تدعكي الحته اللي فوق دي. خلاص شفتي؟ تروحي جايبه بقى اللون الفرشه بتاعت الموزعات انت خدوا مني الكلمات، تاخدوهاش من حد غيري. وتروحي عامله كده. لازم انت تظهري الوجنات بتاعتك. الخدين اسمه وجنات، الوجنات يعني وجنتك البهيه. شفتي الجمال والقمر؟ شفتي؟ عشان انت بقى هتبقي قاعده في وسط الناس وفي مكان عام ماشي، فانت لازم ما تبقيش عامله صراخات عاليه قوي في وشك. ممكن تستغني عن الكحله، ممكن ما تحطيش مساكر، ممكن ما ترسميش الحجابات، تكتفي بان انت عملتي حركه مودك عشان برضك تبقي قاعده كده في وسط السوق ملو هدومك. امال ان انت انت ست بتبيعي وبتشتري وكل شيء، بس انت ست راقيه، بس انت ست متعلمه مثقفه نزيهه في نفسك، امرايه حلوه مسكره.
عملنا ايه الموضة كمان، يعني ده ما يضرش ما يمنعش. لبستي طقم الخضار ها، ولبستي كده الطاسة بتاعت الخضار، ولبستي العباية، ما تشتريش خضار تاني. كيلو البصل بقى ب30، الطماطم بقت ب25 و30. تشتري انت، اشتري جملة يا حبيبتي امك ها، واقعدي استنفعي بيه، واللي يطلع ها ولا اللي يفيد منك خديه روحي بيه البيت اطبخي منه. لكن النظام ده خلاص ما ينفعش، حقيقة حق يتقال بردك ماشي. قولوا لي بقى رأيكم في رسم الشفة العلوية ها، بتاعة طنط علوية، قصدي بتاعة طنط بومبا اللي انا عملتها لكم يعني، اللي هي شفة الارنب او شفة القطة بسبسناوي بسبسناو. يعني قولوا لي رأيكم ها، جميل وحلو، جميل وحلو. المهم انا ايه، عايزه الحق انزل دلوقتي الحق سوق الخضار قبل ما يقفل عشان اشتري لي مقطفين ها، طماطم على بصل على حاجات، واقعد بيهم تحت شويه كده قدام باب البيت. ولبست خلاص طقم الخضار وجاهزه رجك، انا رجك هنزل بقى ابيع شويه، واللي مش هيتباع ويتفضل مني ها اطلع اطبخ بيه، ونبقى ضربنا عصفورين بحر، استنفعنا ونفعنا، وهبيع بأرخص بقى. ايه رأيكم؟ انا هبيع بأرخص، لكن شغل اللي احنا نفسنا هيتقطع بنجري ورا البصل عمال يطلع ويطير، نجري ورا الطماطم تطلع وتطير فوق. التوم بقى ب60 جنيه، يخرش طبعا ما بقاش حد يجيب فراخ ولحمه خلاص الحمد لله. احنا قاعدين كده راكنين جنبنا جنب نفسنا جنب الحيطه، بنعمل ايه؟ بنعمل شويه الطبيخ على حبه رز وايه، ونسقسقهم في بعض كده، بقينا عاملين زي البطه على الفراخ، بناكل اي حاجه في اي حاجه نسد جوعنا وخلاص. فايه الرحمه حلوه بقى، الرحمه حلوه. عموما انا شقيت طريقي خلاص، كل واحده بقى تشوف ايه هتشق طريقها في ايه، وربنا يكرمنا جميعا. بس ما تنسيش رسمه بسبسناوي بسبسناوي ها، دي براءة اختراع خاصه بيا، رسمه بس يعني